الحمد لله الذي اختص بالتفضيل والتشريف بعض مخلوقاته، وأودع فيها من عجائب حكمه وبدائع مصنوعاته ما شهدت العقول السليمة بأنه من أكبر آياته. خلق فقدر، وملك فدبر، وشرع فيسر، وربك أعلم حيث يجعل رسالاته. أهل من شاء لما شاء من الخيرات، ويسر عليه نيل أسباب الكرامات، وهو أعلم بمواضيع اختياره وكراماته. أحمده سبحانه وهو المحمود على جميع أقضيته وتدابيره وتدبيراته، حمداً يملأ أراضيه وسماواته، وأشكره على جزيل إحسانه وعظيم هيئاته. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له في ربوبيته وألوهيته وكمالاته وأسمائه وصفاته. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، خير من جميع برياته، نبي أشرق الكون بنور رسالته بعد ظلماته، وانتظم به شمل الإسلام بعد شتاته. اللهم صل على محمد وأصحابه والتابعين لهم بإحسان على دينه ومحبته وموالاته. أما بعد، فيا أيها الناس، اتقوا الله تبارك وتعالى، واعلموا أن الله تبارك أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة، وفيه تفتح السماء لقبول التوبة والدعاء، وتوصد أبواب الجحيم، وتصفد الشياطين. قال عليه الصلاة والسلام: إذا دخل رمضان فتحت أبواب السماء، وغلقت أبواب جهنم، وسلسلة الشياطين. ويشتد الأمل والرجاء بقبول التوبة وصالح الدعاء حين يرتفع داع إلى الله تبارك وتعالى: يا باغي الخير أقبل، ويا باغي الشر أقصر. فهذا وقت التوبة قد حان، فقد حق الأمر ووضع الميزان. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إذا كانت أول ليلة من رمضان صفدت الشياطين ومردت الجن، وغلقت أبواب النار فلم يفتح منها باب، وفتحت أبواب الجنة فلم يغلق منها باب. ونادى مناد: يا باغي الخير أقبل، ويا باغي الشر أقصر. ولله عتقاء من النار، وذلك في كل ليلة. هذا، وصلوا وسلموا رحمكم الله على خير البرية وأزكى البشرية، كما أمركم بذلك ربكم جل في علاه. فقال عز من قائل كريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم وأكرم على عبدك ورسولك سيدنا ونبينا وقدوتنا وشفيعنا محمد بن عبد الله. وارض اللهم عن خلفاء الأربع أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن الحسنين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين من العلماء والفقهاء والأئمة المجتهدين، وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين، واحم حوزة الدين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانشر الأمن والأمان والاستقرار والاطمئنان في ربع بلاد الإسلام وفي بلادنا خاصة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح ووفق واهد إمامنا وولي أمرنا لصالح الإسلام وخدمة المسلمين. اللهم إن لم يكن في حقه فاجعله عبرة للمعتبرين. اللهم ارفع عنا الوباء والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن عن بلدنا هذا.